قبل الجدة لي جدة ترأف بي أحن علي من أبي، وكل شيء سرني تذهب فيه مذهبي. إن غضب الأهل علي كلهم لم تغضبي، مشى أبي يوما إلي مشية المؤدب، غضبا قد هدد بضربي إن لم يضربي، فلم أجد لي منه غير جدتي من مهربي، فجعلتني خلفها أحمي بها وأختبي، وهي تقول لي أبي بلهجة المؤنب، ويح له ويح لهذا الولد المعذب، ألم تكن تصنع ما يصنع إذ أنت صبي.